السلام عليكم ورحمة الله تعالى. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله. ما اسمك يا أخي؟ اسمي معاذ. أين بيتك يا معاذ؟ بيتي لا. من أستاذك يا معاذ؟ أستاذي الشيخ حذيفة حفظه الله. ماذا تدرس من الأستاذ؟ أدرس من الأستاذ قواعد التجويد. ما شاء الله. أسمعني حروف القلقلة. قاف قاف باء جيم دال. ما شاء الله. أسمعني حروف الحلق. همزة عين حاء غين قاف. اللهم زد فزد. لقد تعلمت جيدا وعلم المعلمون جيدا أيضا. جزاكم الله يا أخي. حسنا، نلتقي فيما بعد. لا تنسنا من صالح الدعاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.